بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم عندنا هذا الريموت ما يدير اهو، ما يدير. هاي طلعت العدسة مالته، هاي مخلوعة من الخريطة. ان شاء الله هسه راح اشوفكم اياه شلون نفتحها ان شاء الله. هذا هي الفتح ماله. هاي شوف يتحرك، هذا مخلوع الرصاص، هذا الرصاص ماله مخلوع، هذا الرصاص ماله مخلوع. وشلون يتحرك هسه احلحمه. هواي شغلات هي تصير. شوف بعد يتحرك، حك هذا يطلع منه النحاس ماله، هذا هو نحاس، هذا الخط ماله نحاس. ان شاء الله هذا راح انظفه، طلع العمود يلزق عليه نوب رصاص اكثر ومكانه مخلوع. مكانه مخلوع. شوف هسه ثبت، هذا ثبت بعد ما يتحرك. بعد ما يتحرك هسه عسده. هذا اكثر العطلات هاي مال يعني الريمونات، بس اذا واحد يدوس عليه ينكسر. هاي شغلة واحد عادي، تنكسر الخريطة واحد. هسه اشتغل. شوف هسه اشتغل، هسه شوف قام يدير يعلي وينفض. هذا وين وتعرفوا على الكاميرا. هذا العدسة كانت مخلوعة من الخريطة وسويناها. ان شاء الله ينال اعجابكم، واشتركوا بالقناة وساعدون الكردي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.